هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العليم، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي، الكبير، الحفيظ، المقيم، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع. يا الله جلال جلال. يا هو الله الذي لا إله إلا هو. 99 names of Allah. Ooh, yeah. Ar-Rahman.